الفيديو ده هنكلمكم عن حاجتين، الحاجة الأولانية هي السيراميك بتاع المطبخ، الحاجة التانية هنكلمكم عن توزيع الكهرباء. لو هنتكلم الأول عن توزيع الكهرباء، لازم العلب كلها تكون في مستوى واحد، وتكون الفتحات نفسها على قد حجم علبة الكهرباء، بحيث لما يركب الوش ما يكونش فيه أي بروز أو أي قطعات في السيراميك زيادة. تاني حاجة، احنا طبعا مش بنعمل المطبخ كله سيراميك زي ما احنا اتكلمنا في الفيديوهات قبل كده، ولكن لما نيجي نعمل الجزء اللي في النص دوت يفضل ان هو يكون بورسلين، وفي نفس الوقت يكون البلاطه بتاعته 120 في 60 عشان الارتفاع كده كده ما عنديش هالك، وفي نفس الوقت البلاطه 120 سم كحجم نفسها هتكون حجم كويس جدا جدا، بحيث ان الديكور بتاعها يكون موجود مع الرخامه الموجوده على الوحده السفليه للمطبخ. الحاجه الثالثه عندنا لازم نراعي طبعا في توزيع الكهرباء ان احنا يكون عندنا 3 دي قبل ما نبدا في المطبخ، بحيث ان توزيع الكهرباء عندنا يكون متناسق مع اماكن الاجهزه، كمكان زي كده للهود، كمكان موجود زي كده عندنا للفرن والميكروويف، وكذلك برضو اجهزه المطبخ كلها. كذلك برضو ما ننساش في وحده المطبخ لو عندي في الوحده العلويه في مصدر اضاءه او في اضاءه ديكوريشن، ما ننساش ان احنا ناسس لها الكهرباء بتاعتها، وكذلك مفتاح التحكم بتاعها. الحاجه الخامسه عندنا ان القطر بتاع الاسلاك اللي تكون مستخدمه في المطبخ تكون 4 مللي او 6 مللي على حسب قدره الجهاز وعلى حسب المكان بتاعه فين. فمش لازم ان انا اعمل كله 6 مللي، لا انا ممكن اعمل اماكن الاجهزه الخفيفه كلها 4 مللي والاجهزه الثقيله تكون 6 مللي. الحاجه الاخيره عندنا في بند السيراميك برضو ان احنا لما يقابلنا عمود زي كده فبيكون راكب هنا جزء من البلاطه وهنا جزء من البلاطه، فلازم العلاقه اللي ما بينهم ما تكونش زاويه 90، لا لازم تكون مشطوفه من هنا ومشطوفه من هنا وتكون زاويه 45. شكرا لكم ونشوفكم في نصيحه جديده.